Alors, la dernière partie de ce chapitre est la forme différentielle. Des fonctions d'être. Des fonctions d'être. Alors, les ne cherchent la forme différentielle. Les je te rappelle mathématiques pour les fonctions à plusieurs variables. C'est le chauffeur avec chapitre. Il faut que je dis comment il s'appelle. On a déjà rappel, mais le faire le chauffeur, on a deux exercices d'application. Je vais te faire mon forme. Donc, je vais la forme différentielle des fonctions d'état. Les fonctions d'état, je la thermodynamique. On met dv, dp et dt. Forme dv. Alors, la forme différentielle des fonctions d'état. La forme différentielle, c'est-à-dire dv, dp, dt. واضح؟ نكتبهم اشنو كيساوي. اجيو معايا الماتش. اشنو كنا شفنا في الماتش؟ قلنا الا كانت عندي واحد الفونكسيون ا دو فاريابل f de x y. ياك لا ديفيرونسيال ديال هاد الفونكسيون شحال كنا كتساوي؟ df égale d rond f sur d rond x à y constante dx plus d rond f sur d rond y à x constante dy. Il faut هذه هي la différentielle ou la forme différentielle de cette fonction. هذا الشيء في الماتش واضح. اجيو معايا دابا الفيزيك او لا تhermodynamique. قلنا لي فورم ديفيرونسيال هما دي في دي بي دي تي. واضح. الوغ اشنو عندي هنا؟ قلنا لا فورم ديفيرونسيال هي دي في و دي بي و دي تي. هادو هما لي فورم ديفيرونسيال خاصنا نعرفو اشنو كيساوي، ولكن قبل ما نعرفو شنو كيساوي خاصنا نديرو واحد العلاقه كاملين كنعرفو العلاقه ديال لي غاز بارتي. شنو كتقول لنا هاد العلاقه؟ ان بي فوا في ايكال ان ار تي. سوبوزون ان ان ايكال واحد مول. مفهوم؟ انا سوبوزي شكون ان ايكال واحد مول دونك نحيدها من هنا. شنو كتبقى عندي؟ كتبقى عندي بي فوا في ايكال ار تي. إلا بغيت نجبد من هنا بي شحال غتساوي؟ واش ماشي هي ار فوا تي سور بي؟ وإلا بغيت نجبد سور في عفوا سور في هنايا، وإلا بغيت نجبد في اش غتساوي؟ هي ار تي سور بي. وإلا بغيت نجبد تي إيكال بي فوا في سور ار. إذا هذه البريسيون هذا بي راه كيتكتب ليا ان فونكسيون دو تي اي دو في. واضح؟ والفوليوم في راه كيتكتب ان فونكسيون دو بي اي دو تي. ولا تمبيراتور تي راه كتكتب ان فونكسيون دو بي اي دو في. واضح؟ ما درناش كتشتغل عباره عن كونستانت. هذه كونستانت ديال سبافي ما غاديش نكتبوها. مفهوم؟ يعني عندنا لا تمبيراتور كتكون ان فونكسيون بي في كيكون ان فونكسيون بي تي و بي كتكون ان فونكسيون دو تي اي في. اجي نكومباريو مع هاد لا فونكسيون. في هاد الحاله اف هي بي، اكس هي تي، y هي في. لا ميم جوز هنايا اف هي في، اكس هي بي، y هي تي. هنا عاوتاني اف هي تي، اكس هي بي، y هي في. اجيو دابا نكتبو لي لا ديفيرونس ديال هاد لا فونكسيون هادي، لا فورم ديفيرونسيال ديالها، ديال هادي وديال هادي وديال هادي. نبداو بلا فورم ديفيرونسيال ديال دي تي. شناهي؟ ياك دي تي في هاد الحالة غتكون هي دي اف. يعني شنو غندير؟ غنديريفي تي، غندير دي رون تي سور دي رون في ا بريسيون كونستانت دي في بلس دي رون تي سور دي رون بي ا فوليوم كونستانت دي بي. لا ميم شوز بالنسبة لدي بي إيكال دي رون بي سور دي رون. Alors on بداو ب T واخا دي رون في سور دي رون تي افيك كونستانت دي تي
plus d rond P sur d rond V à T constante dV. Voilà. Nous d'abord le dV égale d rond V sur d rond T à P constante dt plus d rond V sur d rond P à température constante dP. Donc, هذه les formules غادي نخدمو بهم بزاف. هذه غنسميها واحد، هذه غنسميها جوج، وهذه غنسميها ثلاثة. حيتاش انطلاقا من هادو غادي نبين لي زيدونتيتي دو ريش، غادي نمونطري على لي زيدونتيتي دو ريش اللي دائما كيكونوا في لي زيكزام. يا اما كيحطهم لك اكزرسيس بروبليم ولا كيحطهم لك سو فورم دي كيسيون دو كور. واضح؟ دونك هذه هي لا فورم ديفيرونسيال ديال دي تي، هذه هي لا فورم ديفيرونسيال ديال دي بي، وهذه هي لا فورم ديفيرونسيال ديال دي في. اذا دابا غادي نديمونطريو على لي زيدونتيتي دو ريش. باش نديمونطريو عليهم شنو كنسيبوزيو؟ تبعوا معايا. الا كان عندي بريسيون كونستانت ا بي ايكال اون كونستانت، ستادير واحد ترانسفورماسيون كيزوبا، شنو كيكون عندي؟ دي بي ايكال زيرو. يعني ان هاد لو تيرم هذا غيمشي للزيرو مفهوم، وهاد لو تيرم هذا غيمشي للزيرو، وهاد لو تيرم غيمشي للزيرو. كيما تبان لي دي بي نعطيها زيرو. يلا دابخي ان شنو غيقول لي عندي؟ دابخي ليكواسيون ان شنو غيقول لي عندي؟ هي هذه نقولوها ان دي تي ايكال دي رون في sur donc dt égale d rond t sur d rond v à pression constante dv. واضح؟ دابا هاد dv هادي نجيبها لتحت، ce qui implique ان dt sur dv égale d rond t sur d rond v à p constante. نقدر على هادي حيت غنكتشف هاي نهضروا عليها الاخوان. ها هي هذه غادي نسميها ربعه. مفهوم؟ اجيو معايا دابا للثالثه ليكواسيون 3. شنو غتامبليكي لي 3 سو كي امبليك لي شنو اللي عندنا دي في ايكال d rond v sur d rond t à p constant. جوج دي بي هي زيرو، هاد لو بي غيمشي ليه للزيرو. واضح؟ كتولي عندي هي d rond v sur d rond t à p constante dt, ce qui implique que dv sur dt égale d rond v sur d rond t à pression constante. On va aller à l'échelle. هاي غنسميها 5. شوفوا معايا شنو غندير. غنشد الربعة غنضربها في 5. 4 ليكواسيون 4 فوا ليكواسيون 5 شنو غيعطينا؟ Alors, تبعوا معايا. C'est-à-dire un dt sur dv fois dv sur dt égale à d rond t sur d rond v à p constante fois d rond v sur d rond t à p constante. D'accord? C'est ce que je dis. d rond v sur le d rond t sur d rond v fois dv. دي ماشي دي رون. لا ديفيرونس ما بين دي و دي رون، هاد دي رون كنديروهم ملي كيكون عندي بليزيور فاريابل. مفهوم؟ إلا كان عندي فاريابل واحد كندير دي. نكملو دي تي سور دي في فوا دي في سور دي تي إيكال دي رون تي سور دي رون في à p constante fois دي رون في سور دي رون تي à p constante. Alors, نسامبليفي هذه مع هذه وهذه مع هذه. شنو غيبقى عندي؟ أن دي رون تي سور دي رون في à p constante fois دي رون في sur دي رون تي à p constante
égale 1. هذه هي أول فورمول كيقول لك ديمونطري عليها في الكيسيون دو. Montrer que dérivée sur dérivée à p constante fois dérivée sur dérivée à p constante égale à 1. Donc, عرفنا كيفاش كنمونطريو عليها. ندوزو دابا l'équation A. Maintenant, ناخذ le volume اللي précédent, les constantes AV égale une constante. Ce qui implique un dV égale 0. واضح؟ نفس الخدمة. نجيو بالنسبة لي dV نعطيها 0. واضح؟ هذه 0 0 0. شنو اللي عندي؟ d'après 1